ce qui me déçoit le plus, parce qu'après il y a des petites déceptions et des plus graves. Et ce qui me déçoit اليوم et qui me déçoit maintenant depuis des mois et des mois et que je n'arrive pas à accepter, que je ne supporte plus, c'est le manque d'ambition للبلاد. نحس ناس معناتها قيادات ومسؤولين هاجسهم يحكي لك كان على البلاد لكن هو ما عنده حتى طموح ليها. لكن لو نيفيلمون بار لو با هذايا والشعبويه والخطاب الشعبوي بقت نرقيو. انا الفتره هذه تاريخيه، وكي واحد يقرا في التاريخ على ثورات ومرحله انتقاليه وكل يقول فرصه باش ما تتعاود فرماتاج نتاع اشياء وتقلب المناظيم وتكسر مع الماضي ومع اللي عشناه ومن الممارسات الخايبه وكله. كي تشوف que les gens sont dans l'incapacité de se bouger وكونهم ils sont dans la reproduction معناتها الكوبي كولي من اللي يعرفوه قبل، وكونهم بالعكس اتعس يحتمل من اللي عشناه parce qu'ils prennent même pas les formes, ils sauvent même pas les formes. Et là-dessus, je trouve que la classe politique psy-femme n'a pas suffisamment d'ambition. Ou la classe politique n'offre pas aujourd'hui حاجة اللي تخلي ترجع أمال. وهذا ça me déçoit énormément et je trouve que si on fait de la politique, il faut qu'on donne envie, il faut qu'on booste, il faut qu'on soit نحن هكا نهزوا معناتها نرفعوا ونحسوا معناتها، وهذا قاعدين نعيشوا في عكسه. و je trouve que les médias participent allègrement à cela. Parce que هما زادا dans la recherche du scoop وغيرها بضحين ينساو الجوهر، ينساو l'essentiel. Et du coup ينساو اللي نحن في ظرف معناتها un peu exceptionnel واللي il faut peut-être avoir un peu d'ambition للبلاد aussi. et que إذا كان عندك سياسيين ديجا غير مسؤولة وفي خطاب شعبوي ومعناتها من سيء لأسوأ، يحتمل أنت تجمع تحمل مسؤوليتك في الظرف التاريخي هذا باش ترفع أكثر وخير. أما باش أنت تزيد تمارس في الأسوأ ومعناتها tu participes à cette violence ambiante, tu participes à ce nivellement par le bas. صراحة أنا ça me déçoit un tout petit peu et je trouve que المسؤوليات اليوم مشتركة بين الكل في الشيء هذا. واليوم نحس الأقليات هي اللي تحاول ترفع شوي هكا بالخطاب وتمشي لحاجة أخرى، وهذا vraiment c'est الحاجة اللي عايشتها بطريقة أكثر صعوبة. وثم شيء آخر اللي اليوم عندنا إشكال كونه في بلاد اللي كي فونكسيون با، نحسوا الإدارة والمؤسسات والمواطن كل واحد دوسمون الماتان با ترو فيت لو سوار معناتها. et comment donner l'envie. أنا صراحة كيف نتفرج في المشهد ونشوف المسؤولين اليوم نقول c'est pas eux qui vont donner envie, c'est impossible parce qu'ils incarnent l'incompétence, ils incarnent quelque chose qui est loin d'être روح جديدة ونفس جديد وأمل جديد ولا عليه. هو يغبرودوي معناتها في نفس التسلسل ويعمل في الدروس الآخرين ويحبهم يعمل ما خير. أن مثلا المجلس اليوم إلى l'image de la société، المجلس كارثة في طريقة تسييره، في خدمته، في النسق متاعه. أنا نعدي باش 10 سوايع داخل المجلس كان نخدموا 5 سوايع على 10 بياسر، وهذه أنا بالنسبة لي مش نورمال. من الأشياء اللي معناتها مقلقتني ياسر ولتو ما قبلتهاش ونرفض باش je refuse de l'intégrer comme une normalité. لحد الآن فما ريزيستانس فيا اللي ترفض. دونك جو سوي ان بو كيما فما واحد فما نايب ديما يقول لي انت كيما لا موفيز كونسيونس نتاعنا. طومبي جو سري لا موفيز كونسيونس، نبقى وحدي ما مش مشكل. انا مواطنين يتصلوا بي يقولوا لي القانون الفلاني باش تعديوه انا مازلت ما شفتوش اصلا، على مازال ما دخلش اللجنه. هما ديجا فلاو وقراو ويعرفوا اش فيه وانعكاساته وديجا وعمل له دراسه وسبق لك ويقول لك راهو مثلا اختاروا سياده البلاد ودرا شنو والمديونيه. فما اون سبيس دو معناتها الشان العام والشان السياسي برشا توانسه مهتمين به، اما مش مهتمين به بالطريقه التقليديه اللي معتادين عليها عن طريق الاحزاب وعن طريق منظمات النقابيه والاشياء من لا dans un exercice citoyen direct. ومن بعد نحن النواب فما اللي يتعاملوا مع شيء هذا
تلقائيه وحاجه عاديه بالمباشر من الناس اللي كيما انا. دخلت في فورام كاريمون نتاع ديسكسيون على الدستور في الصيف، حليت انا ديبا بارتيسيباتيف على بعض المواضيع. انا بالعكس هذا ماشيه في سياق نتاع جيل كامل في تونس، لكن الجيل هذاك ناقصه شويه سفل تو، ويلزموا يحاول يتهيكل على اساس حتى طموحه يظهر، باش ما يخليش الساحه السياسيه يكتسحها كان الجيل اخر اللي كي كونفيسكي كالكو بار معناتها للشباب سا بلاس كالكو بار، لانه الشباب ما عرفش ياخذ الاليات اللي تتمارس بها السياسه التقليديه. معناتها تحب تدخل البرلمان تتعدى عن طريق احزاب، تحب تدخل الهيكل وغيرها لازمك تتنظم، وفما نوع من الانضباط في التنظيم، فما نوع من الالتزام. مش اليوم تدخل حزب وغدا تمشي حزب اخر وبعد غدوه حزب اخر، مش بالطريقه هذيك. معناتها سي ان انجاجمون اللي مش معناتها ما تنجمش تبدل من حزب، مي كوميم تخمم فيه. وين فوا دخلت مع ناس حتى ما يعجبكش الراي اذا كان اقلي لازمك تقبل. هذيك هي الديمقراطيه. والممارسه في داخل الاحزاب هي سان ابرونتيساج يلزم شويه وقت، وهي ممارسه بطريقه دونك يلزمنا نعملوا ميكس اونتر لي دو. اليوم يلزم الاحزاب تتطور في طريقه تعاملها وتدخل آلية تشاركية أكثر، كيما يلزم آلية تشاركية في الدستور وبالنسبة للمجتمع الجاي، كيما يلزم الشباب اللي يحب ما يقعش إقصاء ويلزم يرقى هو نفسه آلية تواجد وتموقع باش ما يتفكلوش، معناتها ما تفكلوش كل شيء.